السوق النموذجي في خبر كان هاكي ولا. شوف السوق النموذجي، شوف كيف ولا. كان في فوق 200 محل. شوف، هذا هو السوق النموذجي حي الحسني. شوف كيف ولا، شوف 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 شوف، هذا هو السوق النموذجي. شوف الحوانت كانوا، هذا الشارع، شوف. السوق النموذجي، محلات كلهم مشاو. شوف حوانت تم إزالة. انت شوف شوف، كان هنا خياطة، الحرفيين كانوا خدامين هما الحرفيين. شوف شوف المحلات كيف كانوا شلاو. هذا الحيط ديالو، شوف الحيط الطويل اللي كان، ها الحي الحسني. شوف ها هو السوق، شتي هنا الحيط ديالو، ها هو شتي تم إزالة الحيط. شوف هذا، هنا كانوا الحرفيين ديال القفاطن والتكاشط والجلالب، كانوا أحسن حرفيين. هذا هو الشارع، ها ال marché، سوق الحوت، خضرة. هذا شوف الباب ديالو كان هنا، شوف الباب، شوف ولا ركام. شوف هذا كان داير المحلات ديالهم الحرفيين ومساكن، كان تفويت بواحد الثمن رمزي ورجعوا تباعوا السوارت وخداو. دابا اللي تصيدوا هما لينا هما الحرفيين اللي كانوا دايرين المحلات هنا. ها هو الشي، شوف مبقاش الحوانت، مشاو كلشي ولا في خبر كان. ها شي قد الباب ديالو هو هذا الباب، هنا كان السوق وهنا مشى تم إزالته. وهذا السوق ديال الخضرة لتحت، وهنايا باب ال marché ومشى.